انا اول ما انولدت قرصوني صحت ديد. انا حتى ما كان عندي حبل سري، حبل سوبايه. الو. اول يوم دخلت للمستشفى الدكتورة حبتني، خلت جوا راسي 10 ملايين وقالت لهم انعجبت بشخصيتي. ابني اول ما حكى ما قال ماما وبابا، قال بياع بياع. اهلي عرفوني راح اصير سايق تاكسي لان عمري سنتين ولقوني اغسل بتايرات الحجله. من مواهبي الثانية احب الكتابة واموت على الخط، احب خط الرقعة، خط الكوفي، خط الطالبات. كابوس احلم بيه دائما اشوفه بالمرور يجينا على حصان ابيض. اكثر فيلم احبه اكيد Taxi Driver. اكثر اغنية احبها يا التاكسي خذني لها يا التاكسي. الو. واغنيه محمد المدلول الله وياك والتاكسي على حساب، حلوة يعني بيها تاكسيات وهاي احس روحي بيها. اكثر قصيدة احبها اكيد قصيدة الخائنه لان كتبت على وحده تاكسي. انا اذا ما لقيت احد اخذه اخذ غيبه. اتذكر مرة بزواجي كانت القاعة ازدحام، طبيت على الخدم. ابني كان حتى من يتمرض يصير بيه بصفار. مرة كنت شايل ابنه لعبه نزلته لان ما اعطاني كروه، ويقولون علي اكذب هواي، مو بيدي الطريق طويل. ترى بالتاكسي كلش محبوب، واكثر شيء تحبنا الطبيبات. وان ترى مو بحال التاكسي، راكبوها للونسه. انا ابد ما اقبل واحد يدخن بسيارتي الا اذا اراد شغل تبريد. ابني ذا التشريبه مو صفرة ما ياكل. الو. مرة تعاركن على مودي طبيبه ومهندسه وصيدلانيه. اي وش صار؟ فزيت. في ما لا جتني كروه. الو.